يا الله على البحر ما أحلى. يا بابا حرقت قلبي النصابة كانت تحكي مرحبا. أهلين، أنت بتعرفني شي؟ لا والله ما بعرفك، بس هداك البحر إلي. عن جد عم تحكي؟ لك إيه تشتريه؟ إيه قديش سعره؟ لا إليك بس $100. موافقة تفضل. ليكي خليكي هون، أنا رايح أجيب لك كيس عشان أعبي لك البحر وأعطيك إياه. ماشي؟ ماشي ماشي. يا الله صار 3 ساعات وما اجا، خليني اروح على البيت. ماما في واحد نصب علي. لك انت رح تجلطيني بغبائك، شلون نصب عليكي؟ قال لي البحر إله بده يبيعني اياه ب$100، قمت اعطيته $100، قال لي استني بس اجيب كيس اعبي البحر واعطيك اياه، راح وما رجع. انا بعرف كيف ناخذ حقنا، امشي معي. لك وينه بس فهميني. الحياة حلوة بس نفهمها، والحياة غنوة. يا الله البحر ما احلاه، كثير حلو هالبحر.